بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أعزائي الستاجير في درس أو في شرح جديد خاص بامتحان باساج تيز جو او لا فاريونت 1 2017. دوسي هاد المرة غيكون لي زوبيراسيون كورونت الجزء الأول. دونك شفنا تريتمون دو سالير، غنمشيو لي زوبيراسيون كورونت غنقسموهم على جوج ديال الاجزاء باش ما نطولوش لا فيديو، باش نشرحوا داكشي لي زوبيراسيون اللي غيكونوا خطوه بخطوه بشكل مدقق. الوغ ما تمشيوش بعيد، غادي نرجعوا باش نشرحوا التمرين. اهلا بكم من جديد. كيف ما قلنا غادي نخدموا اليوم الدوسي ديال لي زوبيراسيون كورونت ديال لا فاريونت 1 باساج ديال 2017. دونك هذا هو لي كيستيون ديولي. L'entreprise Benjulon spécialisée dans le commerce des vêtements pour enfants vous remet ces informations relatives aux opérations réalisées durant janvier 2015. Donc le 1er janvier, je n'ai reçu la facture A10 de la société Shafir comprenant 20 robes à 100 dirhams l'unité et 100 chaussures à 250 dirhams l'unité. Remise 10%, puis 5% et escompte 2%. TVA 20%, transport 100 dirhams, TVA sur port est 14% et 200 caisses consignées à 10 dirhams l'unité. Donc أنا كنظن أنه كاين واحد الخطأ هو داك ترونسبور 100 درهم. دونك باش شركة خاصة بالترونسبور غتجيب لك هاد السلعة هادي، دونك ما نظنش انها غتفاكتوري عليك 100 درهم، الله واخا طير وتنزل. متفقين؟ دونك حنا غناخدو 1000 درهم. شنو غادي نديرو؟ شنو السؤال الاول اللي مطلوب منا بريزونتي لا فاكتور ديال A10 اي في 31. دونك A10 هي ديال اللي حدانا، حنا غنحاولوا ما امكن اننا نديروا لا فاكتور ونحطوها في الجورنال، لانهم غيطلبوا منا نحطوا لي زوبيراسيون في الجورنال. دونك حنا غنصاوبوا الفاكتور ونحطوها في الجورنال. ملي غنوصلوا للفاكتور اللي هي في 31 كنظن انها ديال 23 ملي غنوصلوا لها غنصاوبوها حتى هي ونحطوها في الجورنال. دونك نبداو بهادي. دونك شنو عندنا؟ لا فاكتور غتكون على هاد الشكل هذا. دونك لا فاكتور خصنا المونطون بروت، عندنا ريميز ديال 10%، عندنا النت كوميرسيال، عندنا ريدكسيون كوميرسيال 2 ديال 5%، وعندنا النت كوميرسيال 2، وعندنا الريدكسيون فينونسي اللي هو ليسكونت ديال 2%، وعندنا النت فينونسي، وعندنا التي في 20%، وعندنا التي تي سي، وعندنا البور، وعندنا التي في ديال البور هي 14%، وعندنا الكاس ديال اللي غيكونسيني لينا، وعندنا نيت ابي. دونك حنا كنعرفو قلنا البور غناخدو هي 1000 درهم. التي في ديال 1000 درهم اش كتساوي؟ كتساوي 1000 درهم فوا 14%. اش كتعطينا؟ كتعطينا 140 درهم. لي كاس عندنا 200 فوا 10 درهم، دونك عندنا 2000 درهم. دونك هادشي المعطيات اللي عندنا اللي تعطاتنا، وغنبداو دابا نحطو داكشي ديالنا. يمكن لك تبدا من الفوق، انا بديت هادو معطيات عندي حطيتهم تهنيت منهم. المونطون بروت. دونك المونطون بروت اش عندي؟ انا عندي شريت 200 غوب فوا 100 درهم الغوب، زائد عندي 100 شوسور فوا 250 درهم. دونك شحال خصني نخلص؟ خصني نخلص 45000 درهم. دونك كنجي المونطون بروت هو 45000 درهم. دونك فهم كيفاش درنا لها؟ 100 غوب في الثمن، 100 شوسور في الثمن ديالو، و 200 غوب في الثمن ديالو، عطانا وجمعناهم عطانا 45000 درهم. دابا لا ريدكسيون كوميرسيال 1 اللي هو 10% اش كيساوي؟ كيساوي 10% فوا 45000 درهم. شحال كتعطيني؟ 4500 درهم. دونك النت كوميرسيال اش كيساوي؟
كيساوي المونطون بروت ناقص ريدكسيون كوميرسيال 1 كتعطيني 40500. الريدكسيون كوميرسيال 2 اش كتساوي؟ كتساوي 5% في نت كوميرسيال 1 شحال كتعطيني 2025. دونك نت كوميرسيال 2 اش كتساوي؟ كتساوي نت كوميرسيال 1 موان ريدكسيون كوميرسيال 2 كتعطيني 38445. دونك ليسكونت اش كيساوي؟ كيساوي 2% فوا هاد نت كوميرسيال 2 كيعطيني 769000 و50. دونك النت فينونسي اش كيساوي؟ كيساوي نت كوميرسيال 2 ناقص ريدكسيون فينونسي اش كتساوي؟ كتساوي 37 و 705.50. دونك لا تي في اش كتساوي؟ كتساوي 20% فوا هاد المونطون هذا كتساوي 7541.10. دونك تي تي سي اش كيساوي؟ تي تي سي كيساوي نت فينونسيي ياك زائد تي في شحال كتعطيني؟ كتعطيني 45246.60. دابا النت ابي اش كيساوي؟ كيساوي تي تي سي ديالي زائد البور زائد تي في ديال البور زائد لي كاس اللي غنخلص كونسينياسيون. دونك هي 48386.60. حطوها في الجورنال ديالنا كيفاش غنديرو ليها. دونك انا شنو عندي؟ اولا درت لاشا اللي هي 6 تريبل 1. من بعد لاشا خلصت واحد البور اللي هو ترونسبور سور اشا. غنجي نقلب عليه شحال ترونسبور سور اشا، نقلب عليه في بلون كونطابل. فوالا هو 61 42 5. دونك 61 42 5 ترونسبور سور اشا. شنو خلصت عاوتاني؟ خلصت تي في دونك هي 34,55,2 état de TVA récupérable sur le charge. وغادي نخلص واحد الكونسينياسيون اللي هي فورنيسور. غنجي لا كلاس 3 دونك كلاس 3 فوالا هي هادي فورنيسور. غنشوف فوالا فورنيسور créance pour emballage et matériel à rendre. دونك شحال الكونت؟ 3 4 13 3 4 13. فوالا دونك انا هادشي ما قالوش ليا بلي راه خلصتو. دونك غيبقى عندي فورنيسور 44 11 وعندي واحد ليسكونت اوبتوني. ليسكونت اوبتوني كيكون برودوي. دونك كنجي كنقلب على هنا برودوي، كنقلب ليه هنا كلاس 7 3 7 3. فوالا اسكونت اوبتوني 7 3 8 6 7 3 8 6. دونك هادشي اللي عندي. دابا غادي نعمر بلي مونطون. بشحال شريت بالنت كوميرسيال 2 اخر نت كوميرسيال هو باش شريت ترونسبور 1000 درهم. تي في اش كتساوي؟ تي في كتساوي تي في ديال لاشا اللي هي 7541.1 زائد تي في ديال البور اللي هي 140 درهم. كونسينياسيون عندي 2000. ليسكونت عندي الريدكسيون فينونسيير عندي هي 769.50 769.50. فوالا دونك شحال الفورنيسور بقى كيتسالني؟ مزيان الفورنيسور بقى كيتسالني لا سوم
ديال هادو عارفين بارتي دوبل، خاص المونطون اللي غيكون في الديبي يكون في الكريدي. دونك هادو ناقص هذا شحال غيعطيني؟ خصو يعطيني النت ابي 48,386.60 هي اللي خرجت لي انا. دونك داكشي اللي حطيت عندي صحيح. متفقين؟ دونك هنا كنجي كندير فاكتور نيميرو A10. دونك هنا لوبيراسيون ديال لو 1er جانفي. لوبيراسيون الثانية le 2-1 اشنو وقع؟ vente à crédit de 150 robes au client Rachid à 300 dirhams l'unité, remise 5%, transport forfaitaire 800 dirhams, TVA. Voilà, facture numéro V20 à crédit. دونك غادي نجي نحط هاد لا فاكتور حتى هي الامام ديالي. اشنو درت؟ اولا بعت خصني المونطون بروت، المونطون بروت شحال كيساوي؟ شحال بعت لهاد السيد هذا؟ بعت ليه 150 روب ب 300 درهم. دونك هي 150 فوا 300 درهم هي 45,000 درهم. دونك 45,000 درهم. متفقين؟ دونك مونطون بروت هو 45,000 درهم. هاد 45,000 درهم شنو درت ليه؟ درت ليه غوميز ديال 5%. دونك عندي واحد ريدكسيون كوميرسيال. ريدكسيون كوميرسيال شحال؟ قلنا 5%. فوالا 5%. دونك اش كتساوي؟ كتساوي 5% فوا هاد المونطون هذا هي 2250 درهم. دونك نت كوميرسيال اش كيساوي؟ كيساوي هذا موان ريدكسيون. دونك كيعطيني كيساوي هذا موان ريدكسيون كتعطيني 42,750. دونك هذا هو نت كوميرسيال. شنو درت ليه عاوتاني؟ حسبت عليه ترونسبور. دونك ترونسبور البور فورفيتير. بور فورفيتير يعني التبيه ديالو 20%، درتو ليه انا ب 800 درهم. دونك غنخليو التبيه وحده. دونك التبيه فين هي؟ شنو قالوا لي عاوتاني؟ التبيه 20%. دونك اش كيساوي دابا تي تي سي؟ اش كيساوي؟ كيساوي هادي زائد هادي فوا 20%. اش كتساوي؟ 8710 درهم. هادي هي التيفيا ديالي. دونك خصو هادي هي التيفيا عفوا ماشي تي تي سي، هادي التيفيا. دونك تي تي سي او نيت ابي لانه هادشي اللي غيخلص ليا. اش كتساوي؟ كتساوي النت كوميرسيال زائد البور زائد تيفيا. متفقين؟ دونك غيخلص لي 52,260 درهم. دونك هادشي اللي عندي مطلوب مني نحطها. لو 2-1 دونك انا بات اكريدي. دونك انا غيبقى كليون 3421 بات 7-1 درت بور فورفيتير. دونك داك البور فورفيتير خصو يجي عندي هنا نقلب عليه كلاس 7. فوالا بور فورفيتير هو هذا بور اي فري اكسسوار فاكتوري. دونك هي 71276.
712 76. شنو غندير ليه عاوتاني؟ غنفاكتوري ليه واحد تي في اللي هي 4455. دونك شحال خصو يخلص هاد السيد؟ خصو يخلص 52260. دونك فونت دو مارشانديز بشحال بعت ليه بنت كوميرسيال اللي هي 42750. بوغ 800 درهم. دونك التي في غنحسبها بالطريقه ديال لابارتي دوبل ونشوف واش عندي صحيح هادشي اللي حطيت في الجورنال ولا لا. دونك تساوي هادي ناقص هادي ناقص هادي، لان مجموع ديال هاد دي بي ناقص مجموع دي بي ناقص مجموع كريدي كيساوي صفر. دونك شوف هنا 8710 هي اللي خرجت ليا في التي في يعني. متفقين؟ دونك هادشي اللي حطيت عندي صحيح. هادي فاكتور في 20. دونك لوبيراسيون اللي من وراها اللي هي لو 71. لو 71 شنو وقع؟ دونك لو 71 شنو وقع؟ لا سوسيتي بن جلون renvoie 10 robes non conformes au fournisseur Schaffer. Donc رجعنا ليه et reçoit la facture d'avoir numéro AV. Donc شنو وقع؟ رجعنا ليه دونك خصنا واحد فاكتور دافوار. دونك رجعنا ليه سلعة. متفقين؟ دونك هادشي اللي عندنا هنا غادي نحطوها في الجورنال، نحطو بعد نصاوبو لا فاكتور ديالنا ونحطوها في الجورنال. غنجيو لا فاكتور عندي 10 روب مونطون بروت اش كتساوي 10 ديال لي روب فوا شحال؟ لي روب كنا ب100 درهم فوا 100 درهم هي 1000 درهم. ياك دي روب 1000 درهم. هاد 1000 درهم كان هو دار لينا عليهم واحد الريدكسيون فينونسيي. ريدكسيون كان دار لينا واحد ريدكسيون كوميرسيال، عفوا كان دار لينا واحد ريدكسيون كوميرسيال 1. اش كتساوي هاديك ريدكسيون كوميرسيال؟ هي 10%. دونك اش كتساوي؟ هي 10% في هاد المونطون هذا هي 100 درهم. دونك نت كوميرسيال اش كيساوي؟ كيساوي هاد المونطون ناقص الريدكسيون كتساوي 900 درهم. عاوتاني دار لينا واحد الريدكسيون كوميرسيال 2. اش كيساوي داك الريدكسيون كوميرسيال 2؟ 5%. دونك كيساوي 5% فوا هاد 900 درهم كتعطينا 45 درهم. دونك نت كوميرسيال 2 اش كيعطينا؟ كيعطينا 900 درهم ناقص 45 درهم هي 855. عاوتاني دار لينا واحد ريدكسيون فينونسي، فوالا ريدكسيون فينونسيير ديال 2%. دونك كيساوي 2% فوا داك الثمن اش كتعطينا 17.1. دونك تساوي هنا نت فينونسيير اش كيساوي؟ كيساوي هذا ناقص هذا هي 837.9. 837.9 غادي نخلص على التي. دونك تي اش كتساوي؟ كتساوي 20% فوا هاد لو مونطون هي 167.58. دونك تي تي سي شحال؟ تي تي سي كيساوي هذا زائد تي في. متفقين؟ دونك هادشي اللي خصني انا يرد ليا، هذا هو المونطون اللي غيرد ليا. دابا شي لافواغ ملي كنبغي ندير لافواغ كنديرو بنفس الطريقه اللي مشات بها الفاكتور العاديه، ريدكسيون فينونسيير ريدكسيون كوميرسيال. اشنو كنحيد غير البور. حيت دابا انا هاد السيد باع ليا، الا جينا نديروها بالطريقه ديال
الا باع ليا، عفوا ما نديروش الطريقه ديال الثلاثيه باش ما ندوخوش. انا هاد السيد باع ليا 45 الف درهم ديال السلعه. ديك ال 45 الف درهم ديال السلعه راه ما عطيتهاش ليه كلها، راه نقص ليا فيها 10% ونقص ليا 5% ونقص ليا 2%. دونك انا ملي غنرد ليه واحد بار من السلعه غنقول ليه شوف هذه راه ماشي فيها المواصفات اللي باغي انا، راه ما غنقولش ليه عطيهم ليا بالثمن 100 درهم الوحده، لا راه خصني عاوتاني ندير كاع دوك لي ريدكسيون اللي دار ليا ونشوف الثمن اللي غيرد ليا، وغيدير كاع لي ريدكسيون. غيقول لي انا راه هاد لي غوب اللي رديتي ليا راه ما تفهمت، انا راه قلت لك كيديروا 100 درهم ولكن راه ما بعتهمش لك ب 100 درهم، راه درت لك ريدكسيون الاولى والثانيه والثالثه. دونك هاد لي ريدكسيون عاوتاني ملي غنرد ليه انا دوك العشرة ديال لي غوب غيديرهم وغيرد ليا الفاكتور ديالي افاغ. متفقين؟ دونك داكشي اللي درنا هنايا. متفقين؟ اما المساله ديال بور ما غنحسبوش في الفاكتور افواغ. انا ملي غنردهم لي راه نولي ردهم لي انا مصيفط البور ديالي. المهم ما علينا في لي ديتاي هادو، اللي علينا هو ديك الفاكتور دافواغ اللي غيعطيني. ديك الفاكتور دافواغ غيشدها غيقول لي رديتي 10 ديال لي غوب، 10 ديال لي غوب الثمن ديالهم 1000 درهم، نقص لك منهم 100 درهم، نقص لك منهم 100 درهم ونقص لك منهم 45 درهم ونقص لك منهم 17 درهم فاصله واحد، وخلصتي عليهم تيفيا ديال 167.58. دونك انا هادشي كامل غنحسبو لك وغنردو لك. دونك نحيد ليا 100 درهم وحيد 45 درهم وحيد 17 درهم فاصله واحد وزاد تيفيا ليا 167 وصيفط لي الفاكتور قال لي ها اللي غنرد لك هي 1005 درهم اللي غنرد لك. دونك كيفاش كنديرو لهادي؟ كنجي انا لاحظوا معايا ان الفاكتور افي الفورنيسور كان باعهم ليا اكريدي باقي كيتسالني فلوس. دونك شنو غندير انا؟ يعني الفورنيسور خاصني نقص ليه من الثمن. شحال غنقص ليه؟ غادي نجي غندير فورنيسور غيولي في الديبي 4411. علاش؟ انا خصني نقص. شحال غنقص ليه؟ غنقص ليه 1005.48. متفقين؟ عاوتاني هاد الفورنيسور شنو دار لي؟ هاد الفورنيسور كان عطاني واحد ليسكونت، دونك تا هو خصني نقص منه اللي هو 7.386. تا هو خصني نقص منه هاد ليسكونت. شحال هاد ليسكونت ديال هاد 10 ديال لي غوب؟ 17 درهم فاصله واحد. دونك عاوتاني مناش خصني نقص؟ خصني نقص من لي زاشا اللي درت، من لاشا اللي درت. دونك هي 6.1 وغادي نقص من التيفيا اللي هي 3.4552. متفقين؟ دونك كيفاش غادي ندير هنا؟ غادي نجي شحال الثمن ديال لاشا؟ هو النت كوميرسيال اللي هو 855. التيفيا شحال؟ 167.58. نشوفو بارتي دوبل واش صحيحة هنا ولا لا. ناخدو كالكولاتريس ديالي. دونك كالكولاتريس ديالي شنو كتقول؟ عندي 1005.48 زائد 17.10. شحال كتساوي؟ كتساوي 1022.58. لاحظوا ان الا مشيت للكريدي غنلقى واحد 58. دونك القضيه عندي مقاده، كاينه 58 هاي فاصله 58 وانا فاصله 00. دونك كاينه 58. نتاكدوا. دونك 800 عندي 1022 في الديبي، عندي 1022.58. نشوف الكريدي 855 زائد 167.58 كتساوي 1022.58. دونك عندي داكشي صح. دونك مفهوم لوبيراسيون شنو درت فيها؟ لوبيراسيون درت فيها انني نقصت من الكريدي اللي عليا ديال الفورنيسور، نقصت من ليسكونت اللي عليا اللي تعطاني اللي تحسب عليا برودوي، ونقصت من لاشا اللي كانت عندي في الاول في الديبي
دابا ولات في الكريدي، دونك نقسم لاشا 855 درهم من ديك 38475 اللي كانت عندي في اللود ديال لاشا، نقسم منها 855. و تي في ريكوبيرابل سور لي شارج كانت عندي 7681.10، نقسم منها 167.58 هاد المره. فاهمين؟ دونك هنا كنديرو فاكتور افواغ ونديرو النيميرو ديالها في الليبيلي. دونك فاكتور افواغ فين هي؟ دونك AV1. Donc facture numéro AV1, facture avoir numéro AV1. Donc sur l'opération RABA, il y a le 10. Le 10-1. Ce que nous avons de l'opération, c'est que l'entreprise achète à crédit de 14 mois une machine de production pour 30 000 dirhams, frais d'installation 120 1200 dirhams hors taxe, TVA 20%, facture A11. Donc 14 mois. 14 mois, كتعني 14 mois انني فت العام. وبما انني فت العام دونك ما غايوليش هذا ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون، غتولي فورنيسور ديموبيليزاسيون. دونك كيفاش كنديرو؟ اشنو شرينا؟ شرينا ماتيريال اوتياج. دونك كنجي بلان comptable ديالي classe 2 les immobilisations matériel et outillage. Donc voilà, matériel et outillage 2 3 3 2 2 3 3 2. شنو غندير؟ نخلص تي في اللي هي 3 4 5 5 2. فاهمين شنو عندي عاوتاني؟ Voilà, donc fournisseur des immobilisations. غادي نجي نشوفو هنا plan comptable classe 1 fournisseur d'immobilisation. Voilà, ها هو 1486 1486. دونك غادي نجي هنا شحال شريت ب30,000 وانستاليت ب1200، دونك هي 31,200. دونك 31,200. TVA هي 20% ديالها، دونك كتساوي 20% ديال هادي TVA. دونك فورنيسور شحال كيتسالني؟ كيتسالني لا صام ديال هاد الجوج هادو مجموع ديالهم، دونك هي 37,440. دونك نمشيو لوبيراسيون الموالية. شنو كتقول هنا؟ 12.1 paiement en espèces des frais de réparation d'une installation technique 4000 dirhams hors taxe TVA 20%. دونك شنو درنا؟ درنا l'espèce réparation، درنا l'entretien لواحد الماشين عندنا 4000 درهم. دونك غادي نجيو نديروها. كنجي 12.1. دونك غادي نجيو plan comptable l'entretien classe 6 les charges entretien غادي نشوفو هنا voilà entretien et réparation هي هادي 6133 6133 TVA اللي هي 34552 باش خلصناهم en espèces. donc caisse اللي هي 51 61. دونك شحال خلصنا؟ 4000. TVA ديال 4000 هي 20%. 20% ديال 4000 هي 800. لا كاس شحال خلصنا فيها؟ خلصنا فيها 4800.
فوالا دونك هادشي اللي عندي. دونك ندوزو لوبيراسيون الاخيره اللي غتكون عندنا في هذا الجزء هذا، اللي هي ديال لو 15 1. دونك لو 15 1. دونك شنو عندي في لو 15 1؟ شنو قالوا لي؟ قال لك achat par l'intermédiaire de la banque de 50 actions de placement. Donc TVP, 50 actions de placement à 500 dirhams l'une. Commission 1% du prix d'achat, TVA sur commission 10% avis de débit. Voilà. Donc, je nous donne des TVP. Titre et valeur de placement. Classe 3. Donc, j'ai qu'un club. Classe 3, fini, titre et valeur de placement. Voilà, titre et valeur de placement. Donc, on dirait 3501. 3501. خلصنا la commission, donc service bancaire, غتكون في classe 6. 6.1 service bancaire. Voilà, 6147. 6147. وغادي نخلص التبيع اللي هي 34.55.2. دونك هادشي اللي عندي. وغادي هادشي غيخرج من لا بنك اللي هي 51 من لا بنك. شحال شرينا اكسيون؟ شحال قالوا لنا الثمن ديالها؟ هي 50 ب500. دونك تساوي 50 في 500. كوميسيون 1%. كوميسيون 1%. دونك اش كتساوي 1% فوا هاد الثمن اللي هي 250 درهم. التيفيا ديالو 10%. دونك كتساوي 10% فوا الثمن. دونك لا بنك شحال غادي نخلص ليها؟ غادي نخلص لا صام ديال هادو كتساوي 25275 درهم. دونك لحد الساعة نكونو سالينا الجزء الأول. نتمنى أن الشرح ديالي يكون مفهوم ويكونوا لي زوبيراسيون باينين وداكشي اللي حطينا، واللي ما استعصى عليه انه يفهم شي حاجه وما عرفش او ما بانش ليه يراسلني عبر الواتساب او عبر الفيسبوك على الشي اللي ظهر امام ديالكم اسفل الصوره. الى الجزء الثاني ان شاء الله. استودعكم الله.